مساء النور عليكم وتحية طيبة وتبارك الله عليكم. كنحييكم من قناة الإعلامي طريق الراد بطبيعة الحال. إذا الصور الماثلة أمامكم كما كتشوفوا معنا، الرئيس الفيفا لابس القميص ديال المنتخب الوطني، يعني القميص الرسمي ديال أسود الأطلس. هذا ماتش ديال ال mini-foot دار في أحد القاعات او في طبيعة الحال في مركب مولاي عبد الله، القاعة المغطاة ديالو، المركز ديال الاكاديمية محمد السادس بطبيعة الحال، واللي كانوا فيه مجموعة ديال اللاعب ديال الفيفا بطبيعة الحال، ومنهم رئيس الفيفا. وكما كتشاهدوا معايا في هذه الصورة هذه، حتى السي القجع حتى هو يعني خدام خدمته بهذا المعنى هذا، ولعبوا ماتش. هذه رسالة واضحة بطبيعة الحال للاعداء.